بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اوكي مستعدين؟ ماشي بلش عمي. بس دكتور تطير ريكورد؟ نطي ريكورد. تمام. نطيت ريكورد طيت. اي اوكي. Our announcement, which is about cough with hemoptysis. Muhannad Saad is 28 years old, male, is an engineer, live in Baghdad, Sadr city. He presented at 30 of January 2010 with history of cough and mild fever for the last 3 months. He said that the cough started since 3 to 4 years as a dry cough. شو الأهمية مالت الهيستوري؟ يعني هاي العبارة he said that the cough started since 3 to 4 years as a dry cough مهمة. يعني اللي صاير له أسبوع يقح مو مثل اللي صاير له سنين. زين؟ فلازم ننتبه عليها هاي بالهيستوري. With some productive with blood discharge sometimes. Okay. He is heavy smoker and he used to smoke 40 cigarettes per day. At the last month the cough became more severe, associated with pain, and more blood had been to be expectorated, with bouts of fever that respond for medication. No weight loss or paroxysmal nocturnal dyspnea or palpitation, just mild exertional dyspnea. تذكرون قبل قلنا paroxysmal nocturnal dyspnea is specific for what? Heart failure. For heart failure. Very good. For heart failure. زين. review of other system, the gastrointestinal. شوفوا بعد الريفيو of other system ما ذكرنا به لا الكارديو ولا الريسبيراتوري لأنه غطيناه وين؟ بالهيستوري اوف بريزنت إلنس. اللي ينذكر بالهيستوري اوف بريزنت إلنس بعد ماكو داعي تعيده بالريفيو of other system. ماشي؟ GIT gastrointestinal good appetite. شوف النقاط حتى اللي ناخذها لازم يعني ننتقيها يعني مو هي قضية no مو هيك شيء. يعني كنا ناخذ الموست important positive and negative. واحد عنده dry cough for 3 to 4 years وصارت بالفترة الأخيرة يعني هيموبتسيس وهيجي وهو سموكر. افكر بالسي اي، افكر يعني بالكرونيك بروبلم اللي associated with good appetite. تي بي مثلا همينه ما تمشي. نو نوزيا، نو جوندس، نورمال باول هابتس. هاي كلها امور مهمه. يعني مثلا الجوندس ليش؟ مثلا افكر اذا كانت له مثلا ميتاستاسيس، كارسينوما وميتاستاسيس، أو هي مثلا يعني infiltrative disease و affected many organs. Central nervous system no important positive. Musculoskeletal is negative. Genitourinary negative. And socio-economic status, he is single man with good income, heavy smoker and non-alcoholic. Family history is negative. On examination, the patient was young male with average body build, not pale, not jaundice, not cyanosed, and no lymphadenopathy, no peripheral edema, with recurrent cough, with blood streaks. Blood pressure يعني شفناها ثاني examination شفناها ذكرناها. ماشي؟ Blood pressure 125/70. Pulse rate 88 beats per minute, temperature normal, and pulse respiratory rate 14. So he is not dyspneic. And chest examination, all are normal except for bronchial breath. نقطة مهمة بالexamination. Bronchial breath at the left upper zone and harsh vesicular breathing. Left upper zone. Okay.
ما عندنا اشكال همينه بلاد فيلم شو نورموكروميك نورموسيتيك RBC white blood cell slightly copenia with mild eosinophilia. الايوزينوفيل count 8%. وهذا الايوزينوفيل بعدين من يخلص الدايجنوسيس راح نرجع عليه شنو اهميته. بليتلت طبعا الايوزينوفيل وين تزيد؟ شو وقت تزيد مثلا؟ هواي هي تزيد بها الايوزينوفيل، بس مثلا الاشياء المهمه اللي تزيد بها الايوزينوفيل. دكتور بالالرجيك رياكشن. بالالرجيك. انا اختار دقيقه اعطوني مجال حتى انا اختار. زين حيدر الشمري، حيدر مهدي، ايوزينوفيل وين تزيد؟ صار احنا الكورس مالتنا جراحه وداخلين نستفاد، بس انا اللي اعرف من الالرجيك بس يعني. اي الالرجي وبعد زين الورا مروه حيدر سمعيني؟ منو ار سبرينج 41 يما هوسه ار سبرينج منو؟ اني دكتور. شو اسمك؟ رواء سليم. غير تغيرين الاسم؟ مو بعد هو يا اخويا ما اعرف اغيره. يلا هسه ار سبرينج هم اهون من غيره، لكن يوم وحده سوسو. وين يصعد الايوزينوفيل؟ رواء دكتور انا اللي عارفه بس يعني الرجي يصعد بها الايزونوفيل واحتمال بالليمفوما. لا بس عارفيه مالجننسي، بالمالجننسي يصعد، هيماتولوجيك مالجننسي مرات في السود مالجننسي يصعد. عافيه عاشتيلك. بعد وين؟ اكو فد شغله يعني ليش ناسين هالباراسيتيك انفكشن؟ ها؟ مو صحيح؟ تقولين رواء صحيح لا مو صحيح؟ اي صحيح. زين فالباراسيتيك انفكشن سلام تتفق ويانا مو؟ سلام الرويض؟ بليتلت نورمال، راندوم بلاد شوجر 90، بلاد يورين 20، سيرم كرياتين نورمال، ليفر فانكشن تيست نورمال، الكترولايت نورمال. يعني مبدئيا المريض زينه اموره، بس يعني الفايندنج هاي اللي لقيناها شنو الاسباب اللي تؤدي الى يعني برونكيال بريث بالتشيست؟ شنو السبب برونكيال بريث بالتشيست؟ غدير سمعيني؟ اي دكتور. شنو السبب؟ consolidation collapse. يعني شنو سبب الكونسوليديشن؟ نيمونيا انفكشن. فيري جود. بعد برونكيال بريث كولابس ما فيها هاشتيدش تيومر وكافيتيشن. فيري جود. sputum for cytology for acid fast bacilli was negative. For cytology there is heavy infiltration by inflammatory cells especially همينا رجعنا مرة ثانية ايوزينوفيل. يعني هسه الايوزينوفيل صاعد بالبلد وصاعد بالسبيوتم. منو السؤال؟ سلام؟ منو السؤال؟ عنده اشكال بالموضوع احد؟ اوكي. فالايوزينوفيل صاعد يعني هذا solid evidence that something. Ultrasound of the abdomen was normal. زين. هذه التشيست اكس راي مالت المريض اللي تشوفوها. بالاكزامينيشن عندنا بالليفت ابر بارت عندنا برونكيال بريث، بس بالتشيست اكس راي ماكو فد شيء واضح. عندنا بس هنا اذا تنتبهون هنا عندنا بالميدل زون اكو فد opacity بالميدل زون to the peripheral opacity.
بالميدل زون. واضح الموضوع؟ زين. lateral view which show يعني احنا lateral view على مود نشوفه هذا ورا الهارت يعني قبل الهارت مبينه هي ورا الهارت الاوباسيتي. شفتوها؟ According to the history and examination and the laboratory and radiological finding, we ask the patient to do CT scan of the chest with liver window, and we arrange date for him to do bronchoscopy and bring the CT at the day. We advise the patient to take augmentin twice daily and expectorant medication. ما سوينا على شيء، طينا انتبايتك واكسبكتورانت للكف برودكتيف، وطيناه موعد مال مفراس للصدر وناظور قصبات بنفس اليوم نسوي له اياه. اخذ الادويه وراح للبيت. ماشي؟ ماشي. راح للبيت. من راح للبيت after 3 days the patient returned back for the 9th floor for follow up and to do bronchoscopy. اجى الموعد مالته مال البرونكوسكوب، بس من اجى جايب بيده فد شغله. هاي الشغله جايبها بيده. شو تشوفون؟ واريد يجاوبني حسن علي. حسن تسمعني؟ حسن لا تقلب. نعم اسمعك دكتور، بس دكتور انا جيت على نص الكيس يعني ما شفته من البداية. هو هذا المريض عنده كف وسبيوتم، الكف صار لها 3 سنين دراي. ماشي؟ حسن وياي؟ طبعا هيفي سموكر، هو يدخن هواية، بعد شاب ما عنده ويت لوس، بس بالفترة الأخيرة صارت القحة برودكت اكتب وياها بلاد هيموبتيسيس. زين؟ سوينا الاكزامينيشن لقينا عنده برونكيال بريث بالليفت سايد، وعنده بالتشيست اكس راي اكو اوباسيتي بالميدل زون، هي معناها بال اللور سيجمنت اوف ذا ليفت ابر لوب. وطيناه موعد وطيناه دواء وقلنا له نشوفك على الناظور والمفراس. ثالث يوم من الدواء اجى جايب بيده هاي العلبه. هذا مي طبعا، مي وملح، ويعني شويه مثقف يعرف، ومخليه بيها. ايش جاي تشوف حسن انت؟ يعني جاي تشوف شنو هنا؟ سبيوتم هذا؟ لا يعني هذا وايد تو جريش ممبرين لايك ستراكشر، شلون الكلينكس يعني. شايف كلينكس ومنقعه بمي؟ مثل الكلينكس. شو تتوقعوا؟ هاي صورة ثانية له. شو يعني مثل كلينساية، كأنه كلينساية. طبعا هاي طلعها يعني من صدره، هو اثناء ما يقح طلعت هاي كلها من صدره وطلعت بها الصورة، وخلاها بالعلبة وجاب. شنو هذا؟ يعني احد يقدر دكتور احتمال هاي الاسبرجلوما بول؟ لا اسبرجلوما تصير طوبة، تصير مثل الطوبة وخيوط. هذا يعني مثل الممبرين، يعني شلون الممبرين لونه ابيض وملتف على روحه. بس دكتور احتمال دكتور احتمال هذا هايداتد سيست. سمعتوا كلكم؟ هايداتد سيست. هذا يعني هاي كيس كلش نادرة انه واحد يقح الهايداتد سيست ويطلعه. زين؟ اوكي دكتور. سمعتوني لو لا كلكم؟ اي دكتور نسمع. سمعتوا كلكم شنو هذا؟ ايه نعم دكتور. اي هايداتد سيست. شفتوا اليوزينوفيل شنو اهميته؟ لان هايداتد سيست منين جاي؟ يعني باراسيتيك انفكشن، الابنورمال هوست هاي يا ووم هي مسؤولة على الهايداتد سيست. دكتور الاتشينوكوكس وبها 3 تايبات. ايكينوكوكس جرانيولوساس هاي اللي تصير. الايكينوكوكس اكو ايكينوكوكس جرانيولوساس، واكو ايكينوكوكس كانس، واكو ايكينوكوكس اللي ما اتذكر.
بس الايكونوكوكس جرانيولوسس هي اكثر شيء تسوي هايداتس سيست بالميل بالهيومن بودي، هي تصير بالكلاب زين، وتنتقل عن طريق يعني الخضروات الفاكهة الملوثة بالستول مالت الدوغز، ياكلها وتروح بأي مكان تسوي هايداتس سيست. هايداتس سيست ممكن يعني يصير بكل مكان، يعني حتى بالهارت يصير اكو هايداتس سيست، اكو بالهارت هم يعني يصير هذا، الهارت مو يتحرك وهيجي وبستريكس مال بلد وهذه، بس مع ذلك ممكن يصير به هايداتس سيست. اوكي، هاي صورة ثانية. He expectorates this white material at the second night when he starts to cough vigorously and discharge the material with a cloudy fluid and salty taste, bitter taste, salty bitter taste. الفلويد طبعا هذا طبعا هذا الفلويد يكون غني بالدوتر سيست، يعني ممكن انه ليش احنا مرات من ينفجر الهايداتس سيست بالابدومن تصير انافيلاكسيس شوك، سامحين بيها؟ واحدة من الكوزز مال انافيلاكتيك شوك هو يعني من ينفجر الهايداتس سيست مثل بالليفر بالابدومن ويطش الفلويد مالته للبريتونيوم، ممكن يصير انافيلاكتيك شوك. طبعا وهاي الطقة مالته هو يوزع دوتر سيست، يعني تتوزع هاي الدوتر سيست بعدين تولد سيست جديد. طبعا الهيومن يعتبر بلايند هوست للايكونوكوكس، يعني نهاية حياته من ينصاب الانسان، لانه ما تكمل دورة الحياة مالته، دورة الحياة مالته بس بين الكلاب، بس من تجي بالهيومن تصير سيست اللي هو انترميديت هوست وتظل بيه. مفهومه؟ زين دكتور سؤال. بالاكزامينيشن دكتور احنا مرة شايفين بالكرامة كيس بولمونري هايداتس سيست، بالاوسكولتيشن اكو كراكلز عندها كلش واضحة. اي هذا يجوز رابشر هايداتس سيست. هايداتس سيست الطبيعي ما بي شيء يصير سايلنت بالتشيست، من تصير بي كريبيتيشن معناها صاير بي رابشر او انفكشن اوفر ادد انفكشن، مرات يعني يصير داير دايره ابسس فيصير هيك كريبيتيشن. واضح؟ تمام. الشكل مالت الهايداتس سيست ومن يصير بي رابشر بالتشيست اكس راي الى اسم شو اسمه؟ شو اسمه من يعرف؟ اسأل. هالة لو حلا؟ هالة فاضل؟ شو اسمه الهايداتس سيست من يربشر بالتشيست اكس راي؟ دكتور ما قاريت هذا عشتي شيء يسموه ووتر ليلي ابييرنس. ووتر ليلي ابييرنس. تعرفون شنو الووتر ليلي لو لا؟ هم بالانجليزي مطفين الحمد لله والشكر، فقرتوا الدنيا. زنابق الماء، سامعين بزنابق الماء؟ حد شايفها لو لا؟ شايفين زنابق الماء لو لا؟ هم بالانجليزي فقرتوا الدنيا. وردة من الزهرة. اوكي. With the following CT picture، طبعا سوينا له CT، بعد ما سوينا له برونكوسكوب ما سوينا له CT سكان. الCT سكان مالت التشيست show this shadow, a cavitation with this shadow on the left side, the middle part of the chest. واكو other hydatitis cyst. طبعا هذا الرابتشر اللي نقول عليه الووتر ليلي ابيرنس، هذا الووتر ليلي ابيرنس، هذا الووتر ليلي، هذا انتاكت هايداتيد.
هذا الربتشرد هايداتك، هذا الطق، هذا اللي طق وطلع ووتر ليلي ابيرنس هم بي. زين هذا هايداتد سيست ما بي شيء، هذا عليه كالسيفيكيشن، هذا كالسيفيكيشن منه وكالسيفيكيشن منه وكالسيفيكيشن منه. هذا اللي صار بيه ربتشر الووتر ليلي. مبين الساجيتال سكشن. هذا الرايت سايد اللي ما بي شيء صاير بالدورسم قريب على السباينال كولوم. The histopathological طبعا دزينا الممبرين للهيستوباثولوجي. histopathological examination show Echinococcus granulosa cyst. Echinococcus. Thank you very much. أتمنى يعني استفادتوا من المحاضرة هاي. شكرا جزيلا وإلى اللقاء، نشوفكم إن شاء الله بكل خير.